السلام عليكم أعزائي التلاميذ. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى إن شاء الله ربي يلطف بنا ويرفع هذا البلاء في القريب العاجل. دونك غادي نحاول ندير لكم فقط اون ديمونستراسيون على كومون كونستروير ان باراليلوغرام بوغ لي زيليف ديال لا بروميير اني كوليجيال اللي كيقراو بالعربيه واللي كيقراو بالفرنسيه، ميم لي زوتر اليف اللي عندهم مشاكل في طريقه انشاء متوازي الاضلاع. غادا نوريكم اليوم كيفاش ممكن نرسمو متوازي اضلاع صحيح، وبعض الخاصيات ديالو، ميم لي بروبريتي اللي خاص التلاميذ ديال البروميير اني كوليجيال يكونوا عارفينهم. اذا على بركه الله غادا نبداو. اول حاجه غادا نرسمو متوازي اضلاع. دونك باش نرسم متوازي اضلاع خاصني اون ريغل مسطره، خاصنا ان كريون قلم رصاص اللي يكون منجور مزيان، ونقدروا نحتاجوا لو رابورتور الى طلبوا منا الزاويه المنقاله. اي بيان سور ضروري غادي نحتاجوا الكومبا البركار. دونك هادو هما الادوات الهندسيه اللي غادي نحتاجوا. غادي نبداو. الا بغينا نرسموا متوازي الاضلاع فغادي غادي نرسم ضلع من الاضلاع ديالو. دونك ان كوتي، الا كانوا عاطينا لا لونغور ديال هاد لو كوتي راه كنعبروا الضلع ديالنا، ما كانوش عطاونا لا ميزور. دونك حنا دابا كنتعلموا كيفاش ننشئوا ان باراليلوغرام كيلكونك، ماشي بدي دوني اللي هما ماشي بمعطيات متوفره معينه. دونك حنا غنستعملوا غير نتعلموا غير الكيفيه ديال الانشاء فقط بغض النظر على لي ميزور. دونك هذا ان كوتي. دونك الا بغيت نستعمل المنقاله الا كانوا عاطينا ميزور اون ميزور دوني، سينو غادا نستعمل انا غير المسطره وغادا نرسم زاويه حاده. دونك عندي ان اونغل ايغو، فوالا ان اونغل ايغو. دونك ضروري خاص يكون عندنا جوج الاضلاع. دونك شوفوا معايا عندي 3 ديال النقط، 3 سومي، وغنكملوا بالبركار. كنكملوا بالبركار. شوفوا معايا الطريقه مزيان. كنفتح البركار، كناخذ لا ميزور ديال لو بروميير كوتي، فوالا لو بروميير كوتي خديت لا ميزور ديالو. كنمشي لو تروازيام بوين، لو تروازيام بوين، وكندير قوس. نعاود عبرنا، خدينا القياس ديال الضلع الاول ومشينا للنقطه الثالثه اللي بقات عندي ودرت قوس. دابا غادا نمشي نعبر الضلع الثاني باستعمال البيكار. فوالا ها هو القياس ديال الضلع الثاني. ضروري نتاكدوا ان القياس مضبوط. وغادا نمشي للنقطه الثالثه وغادا ندير قوس. دونك هاد النقطه ديال التقاطع هي اللي كتعطينا لو باراليلوغرام، او اللي كتعطينا لو كاتريام بوين في لو باراليلوغرام. هاد النقطه ديال التقاطع غنصل بينها وبين لي بوين اللي عندنا، وغنكون حصلت على لو باراليلوغرام ديالي. لو فوالا. الوغ هنا نقدروا نسميوه اي سميه بغينا. نقدروا نسميوه مثلا ام ان او بي. دونك سا سي لو باراليلوغرام ام ان او بي، ياك. وضروري يكونوا الحروف بهذا التتابع، كنقراوهم بهذا التتابع ام ان او بي. ما نقدروش مثلا نقراو ام ان بي او، نو سي با جوست. دونك خاصنا ضروري نقراو بالتتابع، سوا هنقولوا ام ان او بي، سوا هنقولوا ان او بي ام، سوا هنقولوا او بي ام ان، سوا هنقولوا بي ام ان او. المهم بالتتابع، وهادشي اللي كنركزوا عليه. غنعاود بالنسبه للتلاميذ اللي مازال ما فهموش الطريقه، غنعاود مي هاد المره غادي نحاول ندير
ان اونغل اوبتو. دونك طريقه كنرسم ضلع، كنرسم ضلع. هاد المره غندير زاويه منفرجه، درت زاويه منفرجه ان اونغل اوبتو. سي بون. كنكمل بالبركار. غناخذ لو كومبا ديالي، شوفوا معايا مزيان. غناخذ القياس ديال الضلع الاول، غادا نمشي لو تخوازيام بوين اللي بقى، غندير قوس. دونك اشنو درنا؟ عبرنا الضلع الاول ومشينا لو تخوازيام بوين ودرنا واحد لاخك. دابا غادا نمشي لو دوزيام كوتي، الضلع الثاني. خديت القياس، غنمشي لو تخوازيام بوين، غنمشي لو تخوازيام بوين وغندير ان دوزيام ارك. كوم سا كنحصلوا على لو بوين دانترسيكسيون. هاد لو بوين سي لو بوين دانترسيكسيون اللي حصلنا عليه. شوفوا معايا، ملي كنديروا تقاطعين كنحصلوا على ان بوين دانترسيكسيون. لو فوالا. دونك هذاك لو بوين دانترسيكسيون غادا نصل بينو وبين النقطه الاولى، بين لي دو كوتي، وبين لو سومي الثاني في لو كوتي لو دوزيام كوتي. اي فوالا، حصلت على ان دوزيام باراليلوغرام. باش كنتاكدوا بلي الشكل ديالنا صحيح، غادا تلاحظوا معايا واحد الحاجه، سي كو هاد لي دو كوتي اوبوزي، هاد الاضلاع اللي كيكونوا متقابلين، ils sont parallèles. دونك ميم الا خدينا المسطره وطلعناها بحال هكا، فغادا نحصل على ضلعان متوازيين. نقدر نسميه لو باراليلوغرام ا بي سي دي. فوالا. الوغ من بعد ما تعرفنا على الطريقه ديال لا كونستركسيون، انشاء متوازي الاضلاع، لا كونستركسيون دان باراليلوغرام، دابا غادا ناخذ ان اكزرسيس اللي فيه لي ميزور دوني. دونك l'exercice تيقول tracer un parallélogramme ABCD tel que. دونك اشنو عطاونا؟ عطاونا AB égale 7 cm، BAD, ça veut dire l'angle A, BAD égale à 60 degrés, et le côté AD égale 5 cm. Voilà, c'est ça l'exercice. Tracer un parallélogramme ABCD tel que AB est égal à 7 cm, BAD est égal à 60 degrés et AD est égal à 5 cm. دونك دائما ملي كيعطيونا جوج الاضلاع زاويه كنحاولوا نبداو بالضلع، واحد الضلع من الاضلاع. حنا غادا ناخذ الضلع الكبير، دونك لو كوتي ا بي. دونك شوفوا معايا، رسمت لو كوتي ا بي باستعمال المسطره، عبرت من 0 حتى ل7، وغادا ندير تحت منها ا بي، وغادا ندير تحت منها 7 سنتيمتر. دابا من بعد اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نرسمو لونغل بي ا دي كي تيغال 60 دوغري، يعني غنرسم الزاويه بي ا دي. دونك باش نرسم الزاويه اكيد كتعرفوا اننا غنستعملو لو رابورتور. لو رابورتور عنده ان سونتر اللي هو هذا، دونك كنحط لو سونتر ديال لو رابورتور في لونغل، بما ان طالبين منا بي ا دي، يعني لونغل ا، لونغل ا اللي الوسط اللي فوق منها شابو. دونك حنا غنحطوا لو سونتر ديال لو رابورتور على لو بوين ا. دونك ملي كنحطوا لو سونتر ديال لو رابورتور على لو بوين ا، هاد الشريطه ديال
لو غوبير اللي عندنا هنا، هاد المنحنى اللي عندنا هنا، هاد المنحنى اللي عندنا هنا كنشوفوا فينا هي اللي فيها الصفر. دونك المنحنى اللي فيه الصفر هو المنحنى اللي الفوق، غادي تشوفوا ان فيه زيرو هنا، اللي لتحت فيه 180. دونك انا كنشوف اللي فيه صفر وكنبدا نقرا وكنمشي كندير 60 دوغري. دونك ها هي 0 10 20 30 40 50 60 هي هذه. دونك درنا ان بوين في 60. اكيد ان التلاميذ كيعرفوا يرسموا زاويه، دونك حنا غير كنذكروا فقط. وغادا ندير واحد نصف مستقيم بحال هكا. ماشي بالضروره نوصلوا لو بوين، مي انا عارف بان الا طولتو راه غادي يكون كيمر من هذاك لو بوين. داكوغ. دونك دابا اشنو كنديروا؟ اخر خطوه هي اننا كنشوفوا ا دي ايتيغالا 5 سنتيمتر. دونك غنمشي نعبر ا دي، خاص يكون فيها 5 سنتيمتر. اهم حاجه في لا جيومتري اون جينيرال، اهم حاجه هي تكون عندنا الدقه في القياس. اهم حاجه في لا جيومتري هي تكون عندنا الدقه في القياس. دونك هذه 5 سنتيمتر، ها هي دي. وبيان سور كنكملوا بالبيكار فقط. غنكتب المعطيات هنا، سيكو هذه ديجا 60 دوغري وهذه 5 سنتيمتر. اشنو بقى لنا نديرو؟ بنفس الطريقه اللي تعلمنا قبيله، ناخذوا البيكار وغادا نعبروا ابي. دونك نشوفوا شبرناها مزيان، نو خاصني نزيد شويه. دونك ابي فوالا، وغنمشي للدي وغادا ندير قوس. دابا غنمشي عاوتاني للادي وغنمشيو للبي وندير قوس. سي بون. هذه الطريقه ديال لا كونستركسيون ديال ان باراليلوغرام، نقطه تقاطع، لو بوين دانترسيكسيون ديال لي دو زارك كنصل بينها وبين لي بوين اللي عندنا. ولا لاحظنا غنديرو ا بي. دونك هذه سي لو بوين سي. دونك هنا غيعطينا لو باراليلوغرام ا بي سي دي. دونك هذه هي الطريقه ديال الانشاء ديال ان باراليلوغرام. كيبقى لنا جوست نعرفوا لا ديفينيسيون شنو هو ان باراليلوغرام. دونك لا ديفينيسيون دان باراليلوغرام سي كو ملي كيكون عندنا متوازي الاضلاع راه سميتو دل عليه، راه متوازي الاضلاع. يعني التعريف ديال متوازي الاضلاع هو رباعي الاضلاع المتقابله فيه تكون متوازيه. دونك بالفرنسيه ان باراليلوغرام. دونك سي ان كوادريلاتير اللي فيه لي دو كوتي اوبوزي سون باراليل، دو ا دو بيان سور. يعني ا بي راها باراليل ا دي سي و ا دي راها باراليل ا بي سي. اي رباعي لي دو كوتي اوبوزي اللي كيكونوا متوازيين كيتسمى باراليلوغرام. ميم من بعد غتعرفوا على ان المستطيل حتى هو باراليلوغرام، المربع كذلك حتى هو باراليلوغرام، المعين دو لوزونج حتى هو سي ان باراليلوغرام. علاش؟ حيت هاد الاشكال كامله الاضلاع المتقابله فيها راها متوازيه. داكوغ. دونك هذه لا ديفينيسيون. يعني الا بغيتي تعرف واحد الشكل واش هو متوازي الاضلاع ولا لا، خاصك تمشي تشوف واش لي كوتي اوبوزي اللي فيه واش راهم متوازيين، واش اسكي سون باراليل او نو. داكوغ. دونك في الدرس راه ديجا حطيناه، سي كو خاصنا نعرفوا كاين 3 ديال لي بروبريتي. هنقولهم بسرعه لان الهدف من هذه الحصه كان هو التعلم ديال كيفيه انشاء متوازي اضلاع. ولكن غندوزو بعجاله على الخاصيات ديال متوازي الاضلاع. الخاصيه الاولى سي كو غنشوفوا هاد الشكل مثلا ا بي سي دي، سي كو هاد لي دياغونال اللي هما الاقطار ديال متوازي الاضلاع، القطرين ديالو، هاد لي دياغونال كيتقاطعوا في لو ميليو. بمعنى هاد لو بوين هذا باغ اكزومبل الا سميناه اي، اي سي لو ميليو ديال لو باراليلوغرام. اي سي لو ميليو ديال لي دياغونال ديال لو باراليلوغرام، ou bien c'est le centre du parallélogramme. D'accord. دونك اي هذه الخاصيه الاولى. الا كان عندي ا بي سي دي ان باراليلوغرام الوغ هنقول باللي
راه لي دياغونال ديالو سو كوب دون لو ميليو. يعني اي هو المنتصف ديال بي دي والمنتصف ديال اسي. هذه الخاصيه الاولى. الخاصيه الثانيه والثالثه كتعرفوها، سي كو الا كان عندي ا بي سي دي متوازي اضلاع، هذا معناه ان الضلع ا بي تساوي لي الضلع دي سي، وان الضلع ا دي تساوي لي الضلع بي سي. دونك الضلع ا بي تساوي الضلع دي سي، الضلع ا دي تساوي الضلع بي سي. فكنسميو سي كو دون ان parallélogramme les deux côtés opposés ils sont isométriques. Ça veut dire de même mesure. AB est égal à DC et AD est égal à BC. هذه الخاصية الثانية. الخاصية الثالثة كتقول حتى هي كتعرفوها، سي كو لي زونغل اوبوزي، الزوايا المتقابلة، لي زونغل اوبوزي حتى هما تيكونوا ils sont égaux، متساويين. يعني لونغل A تتساوي لونغل C et لونغل B كتساوي لونغل D. فاحنا كنستعملوا الرموز في الرياضيات باش كنفهموا اكثر. دونك الزاويه ا كتساوي لي الزاويه سي، والزاويه دي كتساوي لي الزاويه بي. فكنقولوا دون ان parallélogramme les deux angles opposés ils sont égaux. داكوغ مزيان. دونك هادو هما ثلاثه الخاصيات اللي كاينين في هذا الدرس. اي بيان سور كاينين لي بروبريتي ريسيبروك، يعني الخاصيات العكسيه ديالهم. باغ اكزومبل ناخذ غير وحده مثلا الاولانيه اللي هي ديال المنتصف. الا كان عندي ا بي سي دي ان باراليلوغرام الوغ لي دياغونال ديالو سو كوب دون لو ميليو اللي حنا سميناه اي. الخاصيه العكسيه ديالها اش كتقول لك الا صادفتي في واحد الشكل، في واحد الرباعي، الا صادفتي ان دو دياغونال كي سو كوب دون لو ميليو، الا صادفتي جوج ديال الاقطار ديال واحد الرباعي اللي كيتقاطعوا في المنتصف ديالهم، الوغ هذاك الرباعي غادي يكون متوازي الاضلاع بيان سور. دونك العكس ديالها وصافي. كذلك العكس ديال الاضلاع المتقابله، الا صادفتي في شي شكل ضلعين متقابلين متقايسين دو كوتي اوبوزي ايزومتريك، الوغ هذاك الشكل غادي يكون متوازي الاضلاع. كذلك الخاصيه الثالثه تقول الا صادفتي في شي شكل رباعي بيان سور، سي كو الا صادفتي دو زونغل اوبوزي ايغو، غادا تقول بلي هذاك الشكل راه سي ان باراليلوغرام. دونك هادو الخاصيات اللي كاينين. بيان سور كنزيد واحد الخاصيه اللي كتقول لك باللي حنا كنعرفوا ديجا باللي مجموعه الزوايا 360 اللي كنعرفوها، ولكن دو زونغل اللي هما متابعين، دو زونغل كونسيكوتيف متابعين في ان باراليلوغرام، المجموع ديالهم تيساوي 180. باغ اكزومبل ا لونغل ا بلس لونغل بي راه تيساوي 180 درجه. لونغل بي بلس لونغل سي راه كيساويو égal à 180 degrés. L'angle C plus l'angle D, c'est égal à 180 degrés. Et l'angle D plus l'angle A est égal à 180 degrés. Donc, هاد الخاصية هذه هنكتبها هنا في الهامش. Voilà. Donc A plus B راه تيساوي 180. Et bien sûr les autres كيف ما قلنا B plus C, C plus D, D plus A مهم يكونوا consécutifs, des angles consécutifs. دونك هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا استفدتوا في الحصه ديال اليوم اللي حاولت نختصر فيها الدرس ديال لو باراليلوغرام. ونتمنى تحاولوا ديروا هذا العمل هذا في المنازل ديالكم، يعني تحاولوا انكم ترسموا سواء دي باراليلوغرام هكا بطريقه عشوائيه، ماشي بالضروري يكونوا لي ميزور، غير باش تدربوا على كومون اوتيليزي لو كومبا، باش تدربوا على استعمال البيكار، توليو تعرفوا الطريقه ديال استعمال البيكار. يعني ترسموا اشكال بحال هكا كيف ما رسمنا حنا في الاول، ومن بعد تخدموا هاد لو بتي اكزرسيس tracer un parallélogramme ABCD tel que AB est égal à 7 cm, BAD, l'angle BAD est égal à 60 degrés et AD est égal à 5 cm. دونك نتمنى تخدموا هذا العمل، هذا لو طرافاي هذا ديروه، باسكو غادا تحتاجوا لو باراليلوغرام ديما، ماشي غير هذا العام، ماشي في لا بروميير اني كوليجيال فقط، مي راه حتى الناس ديال لا تروازيام اني كوليج راه تيخدموا به. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا، ونخليكم على خير ان شاء الله. نتلاقاو في قريب في دروس واحده اخرى، ونتمنى لجميع التلاميذ التوفيق
خصهم يعرفوا واحد الحاجه، سي كو مزيان نتعلموا في هذه المرحله اننا نعتمدوا على راسنا ونديروا شويه ديال ليفور، وراه ماشي عيب اننا نخدموا من الدار، بالعكس كنكتسبوا مهارات جديده، كنوليو نعتمدوا على نفسنا اكثر، وراه كلشي موجود، كلشي موجود، يعني المعلومات واجده، خاص غير اللي يقلب عليها. وان شاء الله اللي باغي زعما يخدم مزيان وهذا راه ربي غادي يعاونو، وغادي يلقى اكيد، يعني ما يفيد، والدروس وكذلك الشرح والتمارين وتصحيح التمارين، كلشي غادي يلقاه متواجد على الانترنت. فقط خاص الانسان يبذل مجهود ويعني يعتمد على نفسه بشكل كبير. دونك هادشي اللي كاين، نخليكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.